السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم إخوتي الأعزاء في برنامجكم المعتاد مجربات من الطب البديل. نكمل معكم سلسلة حلقاتنا التي بدأناها أسرار العلاج بالثوم والعسل. نتحدث اليوم عن السعال الديكي إن شاء الله بكميات بسيطة جدا مع الالتزام بالعلاج الذي يحدده الطبيب حتى لا تطول فترة المرض. بالالتزام بما سأقوله إن شاء الله ستجد نتيجة في أقل من أسبوع إن شاء الله. أولا منجيب ثوم، يعني خلينا نحكي راس ثوم، يعني 10 فصوص مثلا، نهرسها هرسا جيدا. منجيب راس بصل منقطعه قطع صغيرة، منجيب وعاء فيه لتر ماء، منغلي الماء حتى يصل إلى درجة الغليان، منضيف الثوم والبصل المهروس في وعاء الماء، منضيف عليه بمقدار ملعقتين أو 3 ملاعق ملح، منخليه يتصاعد البخار، منجيب بشكير أو غطاء للرأس ومنستنشق تبخيرة هذا الخليط صباحا ومساء مرتين. ويفضل إذا بدنا نستخدمها مساء قبل النوم بعد ما نستنشق بمقدار 5 دقائق إلى 10 دقائق، منحط راسنا منغطيه، منخمر راسنا بأي قطعة قماش، ببشكير، بأي شيء، بغطاء للرأس، ومنستنشق. بس دير بالك تحرق وجهك، يعني خلي البخار وطي النار تحته بحيث تستنشق هذا البخار قبل النوم ب5 دقائق 10 دقائق. غطي حالك كويس، هذا ممتاز جدا. نضيف إليها أيضا قبل النوم زيت زيتون مع زيت بصل وزيت ثوم. ملعقة من زيت الزيتون يضاف عليها نصف ملعقة من زيت الثوم ونصف ملعقة من زيت البصل، نخلطهن جيدا، مندهن فيهن الصدر بشكل كامل، مندهنهن لمدة 10 دقائق، مندفي حالنا ومننام. مع الاستمرار على العلاج اللي بعطيك اياه الطبيب بعون الله في أقل من أسبوع هذه الخلطة بتعالج. عد معي، إذا كان عندك سعال ديكي بعون الله هذا بنتهي، انفلونزا بالإضافة إلى الوصفة اللي ذكرناها سابقا بنتهي، اللي هي عصير الليمون مع الثوم، يوميا بنشربها صباحا ومساء. نزلات البرد الحادة، الالتهاب الرئوي، هذه كلها تقضي عليها. بالإضافة إذا عندك تسكير في المناخير، أنفك مسكر، هذه العملية اللي أنت بتساويها بتفتح عندك المناخير. إذا كنت بتشكي من لحمية، ضايقيتك في النوم، في التنفس، اشتغل في هذه الوصفة إن شاء الله أنها بتخفف عنك كثير. أيضا اللي بيشوخر الشخير، اللي بيشوخر في النوم، يستخدم هذه الوصفة إن شاء الله يوم بعد يوم يوم يوم، يستمر على هذه الوصفة إن شاء الله في خلال أقل من شهر الشخير بنتهي نهائيا. هذه من الوصفات المجربة اللي احنا دائما بنشتغل عليها. نتمنى من الله انه نكون فدناكم بشيء من المجربات والامور البسيطة اللي ممكن تكون عندك في متناول اليد. هذا محبكم الباحث في الأعشاب وخبير الطب البديل أبو الأمين من المملكة الأردنية الهاشمية. دمتم بود، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.